شو نمط الصورة؟ لاعب كرة قدم. تمام، حابب أبلش بطريقة مختلفة. هل اللاعب يلي بالصورة لعب مع ميسي أو رونالدو من قبل؟ ايه. فلترة بدائية، بداية موفقة. okay. طيب، هل اللاعب يلي بالصورة لعب معهم بالمنتخبات؟ لا. حلو، معناها بالأندية. هل اللاعب يلي بالصورة لعب مع ميسي أو رونالدو ببرشلونة أو ريال مدريد ولسه عم بيلعب لحد هلا ببرشلونة وريال؟ بس هدول سؤالين بقلب سؤال واحد. لا لا، انت اعتبريه سؤال واحد، كون انا خسرت فرصتي. ماشي، ايه لعب معه. لعب معهم ولسه عم يلعب ببرشلونة وريال. ايه. حلو، يعني انا اخذت سؤالين بسؤال. طيب، راح احدد واحد من اللاعبين. هل اللاعب يلي بالصورة لعب مع رونالدو؟ لا. ممتاز، هو لعب مع ميسي. طيب انا راح اعطيك الخيارات. ببرشلونة حاليا اللي كانوا موجودين بفترة ميسي، عندنا تير شتيجن حراسة، على مستوى خط الدفاع ما في حدا، بالوسط عندنا ديونج وعندنا بيدري. انا الخيارات الاربعة راح اعطيك اياهم مختلفين، تير شتيجن، بيدري، وليفا، ويامال. ايه هو واحد منهم. معناها هو يا بيدري يا تير شتيجن. طيب سؤالك الأخير. هل اللاعب يلي بالصورة هو حارس مرمى؟ لا. ممتاز، معناها هل اللاعب يلي بالصورة هو بيدري؟ انت غشيت لما اعطيتك الورقة؟ لا لا. بس كيف هيك فتت فورا مع رونالدو؟ ما بعرف، حسيت انه خليني اسأل هذا السؤال.